ما اعرفك تعرفني من عزب عينك ان شاء الله. لك والله العظيم اقطعك تقطع بس اجي. من شنو تقطعني؟ اقول لك والله املخك. انت تملخيني؟ اي والله. لك والله عندي قابلية اشقق الموعر مالك. شقق صح حظك عليك سوالف جايفه. ليش؟ انت ما اقول لك بس اريد اسالك سؤال. قولي لي. جاوبني عليه بصراحة. بكل صراحة. بشرفك اذا عندك شرف. عندك ام لو اخت؟ ام واخت؟ اي عندي. اي عندي. شلون تحكي على عرض العالم؟ مو انا عرضي سقط. يعني انت صدق ساقط. لا شنو ساقط؟ انا بالصف الابتدائي، بصف ثاني ابتدائي بالحياة. طيح الله حظك. اي طيح الله حظك على هيك السوالف. انت دوخ ريدك انت. ها؟ دوخ ريدك. وين خلي.